يهبطوا الدراري هنا، راه دابا في خميسات، والبنات هابطين في تيفلت حيت ما كاينش الحبس في تيفلت، والجلسه نهار 7 4. علاش ما مشيتيش للباب المحكمه؟ فهمتي شنو واقع؟ علاش؟ وراه مشيت لباب المحكمه، المحكمة كنت انايا. ياك دازو غير في الخميس. خرجوا لي اربعة الصفيطات. ياك الخميس، ياك اليوم غير في الخميس دازو. لا هشام، في الرباط، في الرباط. دازو في الرباط، تقدموا في الرباط عند في الجنايات وما لقاوش داكشي اللي عندهم، دوك التهم اللي في الجنايات، دوك التهم اللي عاطينهم في الجنايات ديال يا اخي مهدي، قلتي لي قبيلة مشاو للجنايات وداروا لهم عدم اختصاص وردوهم لمحكمة الخميسات. ردوهم في ابتدائية في الخميسات. اذا انت كنتي حاضر. في ابتدائية في الخميسات. وشنو وقع؟ والو، جاو هزهم قال لهم غيهبطوا. دابا انت شوف، دابا انت كنتي في المحكمة، كانت حريوده وكان كلشي. voilà، كان كلشي معلم. كلشي. وفاش دخلوا ما خرج فيهم حتى واحد، بالشهود بكلشي. ما خرج فيهم حتى، وخرجوا اربعة les fourgonnettes و les motards، قال لك كلشي غيهبط. ودابا انت اللي خاصك تقول، انت اللي باب المحكمة شنو كاين اصاحبي. وشكون خرج اول واحد؟ خرج قاضي التحقيق، قاضي التحقيق هو اللي حكم، هو اللي قال لهم كلشي غيهبط في الخميسات. دابا انا نشرح لكم الدراري باش تفهموا شنو كاين، انا نشرح لكم باش تفهموا. دابا انت انا ما عرفتش نوصل، انا ما عرفتش نوصل لهم حتى هشام، راه ما انا خويا دابا انا فهمت الدراري شنو كاين. OK. دابا سيدي، دابا هاد الناس هادو دازوا عند وكيل الملك، وكيل الملك حالهم على محكمة الجنايات ديال الرباط، ياك؟ فاش حالهم على محكمة الجنايات، فاش حالهم على محكمة الجنايات ديال الرباط مشاو عند وكيل الملك، ياك؟ وكيل الملك شاف ديك التهم وديك الشيء والشهود والتخربيق وكذا، بانت له القضية فيها عدم الاختصاص، دار لهم تمديد، يعني تعاود القضية عند البوليس ويعاودوا يحيلوهم للمحكمة الابتدائية ديال الخميسات. حالهم على البوليس عاوتاني رجعوا عندهم، عاودوا مسطرة جديدة وحالهم بعدم الاختصاص المحكمة الابتدائية بتهم جداد. دازوا عند وكيل الملك في المحكمة ديال الخميسات، ياك؟ وكيل الملك automatiquement كيدير جوج ديال الحوايج، وكيل الملك ما كيعتقلش، وكيل الملك اما كيحيلك القاضي التحقيق اما كيحيلك القاضي الجلسة. دابا وكيل الملك حالهم القاضي التحقيق، حيت ال dossier عندهم مرون، حيت ما يمكنش يدوزوا عند قاضي الجلسة وال dossier مازال ما تصفاش، خاص ال dossier يتصفى. علاش؟ شكون اللي كيصفي ال dossier؟ قاضي التحقيق، خاصو تا يشدهم ويسول هذا ويسول هذا ويجبد تيجبد القضية صافي، شكون الكذاب ملي ماشي كذاب. دابا ملي دازوا عند قاضي التحقيق، قاضي التحقيق قاضي التحقيق هو اللي حكم، قاضي التحقيق ماشي حكم، قاضي التحقيق بان له كلشي كيخربق، دار لهم الايداع، كتسمى الايداع، هبطوا ومازال يستدعيهم. دابا غيستدعيهم ويزيد يسمع لهم، بان له الشهود كيدخلوا ويخرجوا في الهضرة، نزار كيدخل يخرج في الهضرة، الزكي كيدخل يخرج في الهضرة. دار لهم 7 4 مور العيد، نهار 7 4 اعتقل كل شيء ودار لهم، غادي يرجعوا قاضي التحقيق عنده جلسه حتى ل 4 في شهر 7. دابا باش يدوزوا في شهر 4 في شهر 7، دابا شو واش قاضي التحقيق يقتنع ولا ما غيقتنعش؟ واش غيدير جلسه 2 3 4 5، عنده الحق في عام، عنده في الحق في عام. فاش غيسالي قاضي التحقيق وغادي يفتح ال dossier وغيفهم كل شيء، غيحيلهم القاضي الجلسة. ديك الساعة قاضي الجلسة غيدوز عنده كل شيء مفصل، يعني باش خرج قاضي التحقيق، ها شكون اللي كيكذب وشكون اللي ما كيكذبش، وشنو بان في الشهود وشنو بان. ديك الساعة قاضي الجلسة عاوتاني غيحكم. دابا دايزين، دابا هما راهما في التحقيق، التحقيق قاضي التحقيق عنده الصلاحية بانه يدير الايداع، راه دار لهم الايداع، طلعوا له في راسو كاملين، هبطهم الايداع كاملين، صافي فهمنا هادشي. هادشي اللي فهمت دابا انا، علاش انا كنقول لكم خليوني غير نسمع باش نفهم. فهمت يعني علاش دابا هما فهمهم، دابا هما قاد خويا الله يحفظك، دابا عين زور الله يحفظك، دابا هما وكيل الملك حالهم على قاضي التحقيق، قاضي التحقيق مازال ما بان له والو صافي، حيت قاضي التحقيق تدخل عنده يقول لك سميتك سميت باك، ما بالو ال dossier مخربق يدير لك ايداع، صافي راه دار لهم. بمعنى هشام انهم دابا غادي يضربوا واحد شوية في عند رجال الامن على ما دازوا في قاضي التحقيق ولا شنو ال plan؟ لا دابا صافي راهم في الحبس direct، حيت قاضي التحقيق يدير ايداع بالسجن direct، اذا بالسجن المدني ولا المحلي. دابا دار لهم، دابا قاضي التحقيق ايداع بالسجن الجلسة فلان فلانيه، دابا غيرجعوا بالجلسه فلان فلانيه، فهمتي؟ عاد غيشوف مازال يحقق معاهم. علاش؟ ولكن شوف هشام، واش الاطراف ثلاثة ولا غير جوج اطراف؟ فهمني، واش نزار والزكي ولا حتى الطرف الاخر؟ نزار والزكي وندى والشهود. راه انا على قال دابا راه مهدي كان باب محكمة، قال لك هو اللي سمع، خرجوا البوليس واللي داهم في الصافيطات، قال لك راهم اعتقلوا كل شيء، حيت حتى الشهود، حيت دابا انا نقول لك علاش اعتقلوا كل شيء، انا نشرح لك عاوتاني انا على ما فهمت من الفيديوهات اللي كنشوف. دابا واحد الشاهده داتها نادى، شهدات بان الزكي اختطفها. oui على بالي. شوية جابها الزكي في فيديوهات وخرجت كتقول لا انا هاد الزكي ما كنعرفو ما والو، راه غير نادى اللي داتني وبزات عليا، انا ما عارفه والو. اذا انت مشيتي عند البوليس عطيتي التصريحات كتعني شهادة الزور. فعلا. دابا انت عند محضر ديال البول، دابا شوف دابا ديك الشاهده خورات راسها بيديها، براسها فعلا. مشات عند البوليس عطات تصريحات في شكل، وجات عاوتاني الفيديو ديال الزكي وقالت هضره في شكل. دابا الزكي غيهز الفيديو يعطيه للبوليس، ها انتم شوفوا اش كتقول في الفيديو، يعني اش غيديروا لها في المحكمة؟ يعني دابا الشهود عندهم الحبس واخا يتصالحوا الاخرين. بصح حيت شهادتي زور، شهادة الزور. دابا الشهود اللي عندهم شهادة الزور، شهادة الزور شوف يتصالحوا الاخرين، ما يتصالحوش هذوك غيمشيو للحبس. واش فهمتي؟ والله الا فهمتك بالرب، غادي معاك وحده وحده، فهمتك. يعني دابا فاش دخلوا عند قاضي التحقيق بان له قالوا هضره، الشاهده ولات رجعت في هضرتها، يقول لها قاضي التحقيق ديك النهار قلتي لي هضره ودابا كتقولي لي هضره. غادي يشوف الهضرة ديال النادى، يعني ما بقاتش عندها الشاهده اللي دابا شكون اللي كيدعم الهضرة ديالها؟ نسولك امتى la date، امتى la date اللي قالوا غير في 4 شهر 7، في 4 شهر 7. يعني دابا يعني دابا فاش دخلوا عند قاضي التحقيق، شوف دابا فاش كتدخل عند قاضي التحقيق شكون اللي كيدعم هضرتك؟ الشهود. دابا ندى ما بقاوش عندها الشهود. فهمت. كمل. فهمتي؟ ودابا عاوتاني وحده وحده باش كلشي يفهم. دابا سيدي فاش دخلت ندى عند قاضي التحقيق يعني ما بقاوش عندها الشهود، حيت الشهود تقلبوا في هضرتهم، يعني ما بقاتش هضرتها renforcée. يعني فاش تقلبوا هضرتها والشاهده قالت، دابا انا على ما فهمت قالت لهم الشاهده بان ندى هي اللي داتني، انا هاد السيد ما عمري شفتو، هذه اللي داتني، هذه اللي داتك، هبطي انا دات انتيا. فهمتي؟ دابا هادشي علاش غيهبطوا كلشي. سالي الله يحفظك ليا سالي واحلى سالي. دابا قاضي برافو هشام معلم. دابا قاضي التحقيق بالو ال dossier مخور، بالو ال dossier كلشي كيدخل ويخرج في الهضرة، وشي كيشرق شي كيغرب. شنو دار لهم؟ ايداع. علاش؟ يعني نتوما داصرين باسلين، هبطوا تبردوا كاملين من الاخر. بهذا المعنى هشام ندى خرجات، ودابا ما وهامدي قال لك كان باب المحكمة، قال لك انا داوها. شكون قال لك ندى خرجات؟ هشام ما تيقش ال commentaire. كلشي هبط هشام ما تسوقش كومونتيرات اصاحبي. لا ماشي ما تيقش الكومونتيرات، لا شوف، لا ما كانوش شدوا ندى ما خاصناش نبقاو نقولوا شدوها. فعلا هذا هو وكلشي هبط هشام، كلشي هبط وجادي داكشي بالدليل وكلشي. مروان واش هضرتي اخويا مع المحامي؟ هضرت مع المحامي اخويا. معايش هضرتي معاه؟ هضرت معاه مع ديك 8 9 بحال هكا. شنو قال لك؟ قال لي ان شاء الله راه غدا غيدوسوا عند وكيل الملك. هذه واش ما كاينش وكيل الملك، سالا ومع وكيل الملك، سالا مع وكيل الملك. وحده عليا. اذا هضرتكم هي الكبيرة، غدا خليوني نتاكد من دابا غير سمعت وراه الصحافة قالوها هشام. شوف هشام باش ما نعطيش مغالطات. هشام ما هبطاتش كلشي هبط، خرجات. نتمناو تكون خرجات ونزار يخرج والزكي يخرج حتى هو. هذا هو اللي كاين فعلا. بنادم غدا هو صاحبي شمن هذا راه نقول لكم اللي كاين اصاحبي، كلشي هبط اصاحبي. واش غادي يهبطوا؟ غيهبطوا. صبر المحامي راه ما فراسو حتى حاجة اصاحبي، راه اللي قلت لك. وصبر اصاحبي، وغاصبر نهضر مع مروان. امتى قال لك المحامي هادشي؟ في الصباح ماشي 8 العشية ولا 9. ايوا القرار الله خرج. وهادشي دابا راه مع وقع دابا مع 11 الليل اصاحبي عاد وقع مروان. ايوا الشيخ خرج بينا وانت كتهضر عصبتينا اصاحبي. وراه حتى انا ما تيقش 8 اصاحبي حنا كنهضروا على هذا. سمعني ملي كيكون في les commentaires شي كيقول والله الا خرجات وشي كيقول لك والله الا تشدات، حيدوا غير الله، خليو غير الله بعيد، الله يرحم الوالدين. هشام حتى انا ملي قالها مهدي طلع قالها ما تيقتوش. كلشي في الحبس هشام اخويا. مشيت صويت على السيدة قالت لي vrai، السيدة اللي كانت تما وكلشي. المهم صافي هشام اخر كلام كلشي هبط هشام، راه ما نكذبش عليك. على فكرة كاين ودابا هادو اللي كيهضروا وانتم مراضين الدراري يا صاحبي، راه البارح طلقوا كلشي الا الزكي كان معتقل ما يمكنش يطلقوه حيت تقدم في حاله اعتقال. والبارح داك ال story اللي كتهضروا عليهم الدراري ديال الندى وديال نزار، ثاني نزار طلقوه البارح. حيت كان بصراحة عرفتي علاش؟ حيت شوف انا نشرح لهم، انا اخويا مروان نشرح لهم، انا نشرح لهم. نزار عمرو تحط في ال recherche. انا لا ماشي عمرو تحط في ال recherche، انا نشرح لهم باش تفهموا. دابا نشرح لكم الدراري باش تفهموا لي في ال live واحد الحاجة. دابا فاش كتقدم المحكمة في حاله سراح، فاش كتقدم في حاله سراح وكيوقعوا بحال هاد اللعيبات هادو، عدم اختصاص ولا شي حاجه، كتمشي بحالك حيت ما تقدمتيش في حاله اعتقال. دابا الزكي جا معتقل، يعني واخا البارح داروا عدم الاختصاص ما يمكنلهمش يطلقوا حيت déjà معتقل، غيرجع للحبس. نادا ونزار جاو في حاله سراح، يعني فاش قالوا لهم غدا الجلسة غيطلقوهم ويقول لهم غدا اجيو للجلسه، حيت مازال ما عطاش الامر، حيت مازال ما عطاش شي قاضي ولا شي واحد الامر ديالو باعتقال. فعلا. دابا انتم هذيك story كتهضروا عليها، نادا خرجت البارح ونزار حتى هو خرج البارح، ولكن اليوم هبطوا كلشي حيت نادا automatiquement كنت تلقات راه غادي تخرج في ستوريات غتقول نادا راجل نادا. عرفتي علاش هشام؟ القضية فيها الخيانة وفيها الاستهزاء بالسلطات، التلاعب بالسلطات. شوف والله اخويا، شوف ما بغينا لهم الحبس لتا شي واحد فيهم، انا مدوز الحبس والله ما نبغيه لشي واحد بالله. vrai vrai والله. ولكن هضروا في la loi اخويا، راه كلهم ما كيحشموش. صافي نزار صاحبي، ولا الزكي كيحشم، صافي نزار الزكي اصاحبي. كتحشم. كلشي مسكي بغرفه واحدة. ما كيحشموش حتى هما. صراحة. ما كيحشموش اخويا، نكذب عليك. دابا اخويا شنو استافدوا؟ دابا شنو استافدوا؟ صيفطوا بعضياتهم للحبس، وفين العواشر الناس معيده حدا ديورهم، كتعيد الحولي ديالها مع وليداتها وعائلتها، وكتصل الرحم في الدين الحسنات، وهادو غاديين للحبس. اللهم ان هذا منكر والله، شاب بصح بالله، هذا هو الواقع وهذا هو كلام الحق، راه هو. وبنادم المشكل كنتي كتشوف شي كيتشفى في شي، الحمد لله تم الاعتقال فلان، الحمد لله تم، ولي تشفى يتبلى. وحنا فاش شدينا هادو ما تشفاوش فينا، تشفاو فيه. ولكن حنا ما نتشفاوش بنادم، حنا ما نتشفاو حتى شي واحد، حنا ما نبغيوش هادشي حتى شي واحد. يعني نقول لك واحد الهضرة هشام، الا ما هادشي ما حبسش على حده، هادشي ما يبقى غادي وكيزيد، راه هادشي ولا البساله، ولات البساله. شوف، ولكن باش نقول لكم واحد الحاجة، شتي هاد ال dossier هذا لما تفراش غيجبدوا لهم ودنيهم وعقلوا عليها، غيجبدوا لهم ودنيهم ديال بصح. عرفتي علاش؟ حيت خدموا البوليس وفيديوهات كيهضروا على القضاء. حيت دابا نقول لكم واحد الحاجة، ولات واحد الجرأة في ال social media، ما بقاوش كيحترموا لا الدولة لا السلطات العمومية، ما كيحترموا قضاة لينا، كيقول المحكمة القاضي البوليس الوكيل. واش صاحبي ولاو يدخلوا في ال buzz ديال جوج فرانك ديالهم، ولا كيقول بنادم انا اليوم غدا الوكيل، يدخلوا يعيطوا l'ambulance، يعيطوا كلشي، ولاو يخدموا العالم. ولا الصراحة باش انا نقول لكم، انا شوف، انا حيت هذا ال live طالع نتمنى يوصل للسلطات العمومية ونتمنى يوصل للقضاء. هذا message لوزير العدل و message للسيد المدير العام للامن الوطني السيد الحموشي. انا كنوجه لكم message من هذا الميني بار هذا. الله يرحم الوالدين، الله يرحم لكم الوالدين. وزير العدل الله يرحم لك الوالدين السيد الحموشي، لا كنتي كتشوفوا هذا الفيديو هذا، بغيتكم اي واحد كيخسر الهضرة في ال social media، حيت هاد ال social media المغربية، ال social media المغربية ولات زبالة، ولات زبالة. اي واحد كيخسر الهضرة مني وجبد اعتقله، والشرطة الالكترونية الخلية الالكترونية دير خدمتها. كاع اللي كيخسروا الهضرة في شي فيديو ولا شي لعبه اعتقل دير امو مني وجبد. حيت ناض بنادم ولا كيسب ويطيح الهضرة، راه هذاك راه كيتسمى السب والشتم والقذف وشنو كتسمى الاخلال بالحياء العام. مني وجبد بالرجوله، مني وجبد، حيت عيق اللي نادي يبقى يطيح في الهضرة في فيديوهات، واللي نادي يبقى يسب ويخسر في الهضرة، واللي نادي يبقى ياتاكي شكون ما بغا. مني وجبد، مني وجبد، مني وجبد. اقسم بالله شي الدراري نقول لكم واحد الحاجة، غتنوض الدولة غيخسر شي واحد هضره في ال live غدا غيستدعيوه للشرطة الخلية الالكترونية، غيديروا لهم حضر، غيقدموا عند وكيل الملك، يضربوا غير بخطيه. والله لا ولا خسر الهضرة في شي فيديو ولا في شي live. ثاني الثالث غادي يتحدى هذا الشيء، ثاني الثالث غيحبس هذا الشيء، حيت ال social media المغربية زبالة. علاش؟ فاش كتلقى فنانين كبار مغنيين كبار كيتعاطاو بحال القباب ديال الحمام، فاش كتلقى ممثلين كبار ممثلة كتعاطى مع ممثل، فاش كتلقى فنانين بالاوسمه ديالهم وما نعرف فين واصلين وكيتسابوا في ال social media، عرف بان ال social media المغربية زبالة. شوف صافي والله العظيم هادشي هبط زبالة ال social media المغربية. انا كنتمنى يتم الاعتقال ديال اي واحد مني وجبد. علاش؟ باش يطلع دين مو بنادم عنده محتوى يقدمه، ما عندوش يهبط ينعس في دارهم من الاخر. فعلا اخويا كلامك على حق، و تنهضر معاك في الوقت اللي قلتيها والله الهضرة كاملة اللي قلتيها بلاصة قسما بالله. حيت بزاف هذا الشيء، وحيت بزاف هذا الشيء. شوف الدراري، انا تلاقيت نزار. ها سليمان كيعرفوا، ها مروان كيعرفوا، دنيا كتعرفوا، مهدي تيعرفوا. انا نشرح لكم نزار، بزاف ديال الناس ما كيعرفوش. نزار عنده طيف التوحد الخفيف، هذا بعدا عنده وبدا كيبرى منه. علاش؟ لاحظوها في نزار كان كيتلعتم في الهضرة، حتى التلعتيم ما بقاش عنده، كان فيديوهات كيبقى يتمتم كيبقى يقطع، ما بقاش كيتلعتم في الهضرة، برا تطلق في السوشيال ميديا. ثاني عنده trouble de personnalité، عنده ازدواجية في الشخصية. وانا نعطيكم الدليل. كيكون جالس معاك نزار، يتناقش معاك في السياسه، يتناقش معاك في الاقتصاد، يهضر معاك، يشرح لك، يفهم لك، كتشعل الكاميرا ولا تجمع الجوقه كيولي شخص اخر. حيت نزار ديال العائلة وديال الاصدقاء ماشي هو السوشيال ميديا. شي هادشي اللي كنقول لهم ديما هشام، هاد الهضرة كنقولها شي نزار الدراري، نزار عنده trouble de personnalité، عنده هو bipolaire، اي ازدواجية في الشخصية. شي دابا نزار ها هو معاك زوين، شعل الكاميرا يقول لك انايا، يقدر يقول لك نطيح السما بيدي، يقدر يقول لك نطلع للقمر نهزو بيدي. هشام، كتشعل الكاميرا كيولي شخص اخر. نسولك الله يحفظك هشام، نقاطعك ونسولك الله يحفظك، شحال وانت كتعرف نزار دابا؟ شي عامين دابا. شحال تلاقى شي عامين. معاك من مرة، وشحال ريح معاك من مرة، وزعما فاهمني؟ واش عمر نزار شفتي في جميع الديفوات وانت حافظ؟ شوف نزار كيكون هكا بلا شوف غنسولك، غنكمل نزار بلا كاميرا وبلا جوقه زوين، كتشعل الكاميرا كيولي شخص اخر. راه هاد الهضرة ملي كنقولها لهم ما كيثيقوش بيا، كنقول لهم راه في الواقع ما كيهزش الراس، راه ما تسمعش منه حتى كلمة، الكاميرا كتغيره. غنكمل لها السؤال الله يحفظك، واش في نظرك انت نزار غادي يبغي يطيح الزكي بهذيك الطريقة؟ زعما حيت هما بغاو يردوا عليه دابا، كتقول هذيك ندى ويا وديك ام الهرنونيه اللي معاه كيقولوا بحال نزار هو اللي ساعدهم. اسمع اسمع نقول.